السلام عليكم ورحمة الله. اليوم أنا جيت هنا بهاولبور سوبر ماركت. شوف هنا التسعيرة، يعني كل شيء هسه. أول شيء لو تفكر باكستان ما في شيء هنا، أي حاجة زي في السعودية في المدينة أنا شفت هنا كل حاجة. زي شوف هذا هنا حق حريم، ألوان، بعدين رخيص. شوف هنا شامبوات كل. هنا زيوت، شوف كيف هنا سعر تخفيضات ما شاء الله، تخفيضات مرة رخيص. هذا مكياج، حفاظات، شوف هنا زيوت كله أنواع، سكر، رز، مربى، عسل. هنا في عسل، بسكوتات، في عصيرات، شراب، دود. هذا هنا رز، زي رز. شوف هنا سعر حقه رخيص. عدس، شاي، زي فلفل، زي كده حاجات، بسكوتات، مربى، كل الدنيا كله هذا فيه موجود يعني. وبعدين رخيص. زي هذا يسوى ممكن أقل من ريال.